مو لك تضربوا انتوا التنتين، هلكتوني. بقصد سوزي تضرب لك، ما عم تعرف تسكت. خلونا نحل القصة الأساسية وبعدين تخانقوا. الحق عليها. لا عليها. ايه الحق عليكي. خلونا يلا نروح نلحقها لهالسناك، يلا. ليش انت بتعرفي بأي كافيه؟ ايه مرة قالت لي على الفيسبوك انه بتروح بتقعد بكافيه ياسمين. وين هي؟ ما بعرف. انا بعرف. دلينا. لا ستي، ما رح دلكم لحتى تعتذر. اصلا انا شو جايني من كل قصتها غير البهدله والشرشحه وشد الشعر، جوزها وتركنا لها يا على شو كل هاد؟ باسكال انت كيفك، منيحة؟ parenthèse. منيحة. رح اعتذر بالنيابة عنك. okay اعتذري بالنيابة عنك. سوزي حبيبتي، رفيقتنا انت وحبيبتنا، انا بعتذر. قبلت اعتذاركم خلص. بس هي اعتذرت بالنيابة عنا. خلص قبلت اعتذاركم. كمان قبلتي؟ okay. قبلتي.